الايام الجايه حاسمة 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 اخوتي. القادم صادم مبلبل. ما نقدرش نقول لكم واش يعجبكم ولا ما يعجبكمش، ولكن الامور خدات واحد المنحى اخر اللي ما غاديش يطيح لكم في البال، اللي شحال من مرة كنتو كتسائلوا تساؤلات كيفاش وعلاش وكيطاري وبنادم غير تيهضر وما كاينش الحساب وما كاينش العقاب. لا، كل حاجة بالوقت ديالها خوتي، كل حاجة بالوقت ديالها خوتي خواتاتي. غنبدا نعطيكم رسائل مشفرة مستقبلا. غنتكلموا على قضية ديال السرقة ديال التليفون، غنتكلموا كمنتقدين ماشي كناس في المحكمة، ماشي كناس اللي غنضربوا في القضاء، ماشي كناس اللي غنتعداو الخطوط الحمراء. لا خوتي، non non non، غنتكلموا كمنتقدين فقط، نعطيو الراي ديالنا من البعيد للبعيد، ومن حقنا عادي جدا، لان هذه القضية دات بالبال في منطقة الشمال. هذه القضية دارت روينه، وما نكذبوش ان عطات واحد ال tache خايب القضاء في منطقة الشمال، لان كل مرة ولينا نسمعوا اخوتي شهود الزور شهود الزور شهود الزور، الكاميرا ما قبلوهاش، الكاميرا ما قبلوهاش، لا السماسير الغراقه، لا علي تلاقى بالسمسار تلاقى بالغراق، لا الفلوس 200 مليون 300 مليون 400 مليون. واش اخوتي عطات واحد السمعة خايبة ولا لا؟ اييه اخوتي، لان الناس كيدخلوا كيسمعوا هادشي، هو كيفاش قضية ديال سرقه التليفون، وهادشي على اللسان ديالهم هما، تقول كيفاش قضية سرقه ديال التليفون هاد شهور وشهور وشهور وباقي ما تحلش المشكل. كيفاش حموتي يخرج وكيقول لك بان لا راه تلاقيت مع ناس وكيقولوا لي قضية ديالكم في الجلسة ولا في جوج، وكيطاولوا هاد المدة، ولكن في نفس الوقت كيضربوا في القضاء. واش القضاء نزيه؟ لان تنشوفوا هاد ان القضاء كيدير اكثر من الجهد ديالو، اكثر من الجهد ديالو. هاد القاضي داير اكثر من الجهد ديالو باش يحلل القضية بجميع الملابسات ديالو، وخدا واحد الوقت كافي باش سواء انه يبرئوا او يدينوا، او كاين هناك ظلم وبان ما خداتش الحق ديالها، وان صافي تحكم المحكمة، حكمت المحكمة في جلسه ولا جوج وما خداتش الوقت، وكل دفاع ما خداش الوقت ديالو. خوتي خواتاتي، انا تحية ندخلوا للموضوع، ركزوا معايا في الفيديوهات مزيان، ومن بعد غنقول لكم عقلتو داك النهار، عقلتو داك النهار. نعطيو التحية وندخلوا للموضوع، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد على قناة كونتيسا، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الارضاء ديالكم. ما تبخلوش عنا باللايكات والاشتراكات والتعاليق اللي عجبوا المحتوى على بركة الله. والله ما كتحشمي يا ام اياد، ولا كتحشمي ولا كتستحيي. سمعي، الانسان الحر، من نقول لك لا مراة لا راجل، الانسان الحر هو اللي كيدق الباب مرة واحدة ما كيلقاش الجواب تيمشي في حالاته. وشوفي شحال من مرة كنبلوكي وكينزدحوا عليك الباب في وجهك في كمارتك، وكترجعي عاوتاني تدقي الباب. كيصحابك بان انت راه هذيك جرأه، هذيك راه وقاحه. كتبتي تعليق البارح وجاوبتك، قلتي على علي خدام مرتو. صححي، شكون اللي تيخدم مرتو؟ اللي تتقولوا بان علي تيخدم بمرتو. انا كنعرف اللي كيخدم بمرتو هو اللي كيدخل الفلوس وكيمشي يشري املاك ويكتبها بسميتو، وفي الاخر هي كتبقى طويلة الله كريم. هذيك هو نقولوا كيخدم بمرتو. امثال حمو، امثال المخسور، وزيدو وعداد وزيدو زيدو، هذاك نقولوا كيخدم بمرتو. يعني بحال شي مول الشركة تنقولوا كيخدم بالخدامه اللي عنده، كيدمر عليهم، تيعطيهم اي تدويره، ما كيعطيهمش النسبة من الارباح، لا كيعطيهم داك التدويره. المهم كيعطيهم الاجر ديالهم والله يعاونكم، يعني ما سوقهمش هما. ولكن حنا تنشوفوا علي ووصال شركة، وتنشوفوا بان السيدة تبارك الله ما شاء الله من البارتمات، من الطوموبيل اللي كانت عندها وباعتها، من الذهب ديالها، من المضمه ديال الذهب، يعني كنشوفوا السيدة شريكه، ماشي خدام بها، لا لا لا، شريكه معاه، خدامين بجوج بهم، كيخططوا بجوج بهم، كيشريو الاملاك لراسهم بجوج بهم. اذا هنا التحدفات ديال خدام بمرتو، فهمتي؟ راه ما يمكنش يكون خدام بها وفي نفس الوقت يشري لها هاد الاملاك اللي بالملايين. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ عكس الا كدينا هاد القضية وسقطناها على حمو، القاو بان فعلا خدام بها، لانه كيطلع الملايين. ما داهاش clinique في المستوى نهار بغات تولد، ما شراش ليها حوايج النفاس بحال لاليات نهار بغات تولد، ما دارش ليها سبوع بحال لاليات نهار بغات تولد، ما كيكسيش ولادو بحال سيادو كما كيديروا عباد الله اللي عندهم الملايين صحيحه، ما كيدوش لهم congé على حقه وطريقه كيف ما كيديروا عباد الله، ما مسكنهاش داك الحاجة السكن اللي مفروض على الراجل هو يوفرو للزوجة ديالو. يعني داكشي اللي كيشدو كيمشي كيشري جنب الواد، هذا نقولو خدام بمرتو. شي الفرق بينه وبينه، وهنا الفرق بينه وبينه. نمشيو دابا خوتي، قربات الجلسة، ما بقاش بزاف اخوتي، القضية ما بقاش بزاف، وركزوا معايا شنو كيوقع. ونقولوا البروتوكول اللي تيوقع في الجلسات قبل ما تكون الجلسة في الايام الاخيرة. البروتوكول شنو تيقول؟ كيقول بان المحامين بجوج بهم كيطالعوا على متطلبات الطرف الاخر، وشنو ربما واش زادوا شي ادلة جديدة، او ربما واش استدعوا اشخاص جداد في الملف. هنا غنحبس وما غنزيدش نكمل اخوتي، هنا غنستوبي، هنا غنقول لكم هذه هي المرحلة اللي تتكون قبل من الجلسة. في نفس هاد الوقيته هذه تنشوفوا انهيار نفسي. نقول لكم انهيار نفسي، راه انهيار نفسي عند البقبوقه وعند حمو وعند بوشلاغم، والقضية في الكواليس كارثية. ما قلت لكم نحس الشطاحه بدا تينزل. ومنين نجيو نتكلموا على الشطاحه غنقول المعيزات اللي تيصفقوا عليها وتيقولوا لها برافو عليك، زيدي في القدام، زيدي في القدام، زيدي القدام وغني وشطحي. نقول لكم واش كتقبلوا على نفسكم انكم نتوما ديروا بحالها؟ الا نتوما انا متيقنه 100% ان ما تقبلوش على نفسكم انكم تحلوا الكاميرا وتشطحوا وتغنيوا وتزغرتوا وتمشيو تباتوا في الديور ديال عباد الله بلا احم بلا دستور، وتتقولوا لها زيدي كملي داكشي. نتوما باغيين لها الربح ولا الخسارة؟ وهذا سؤال مهم غريب. بالنسبة لي شي تعليق بقيت تنضحك تنشوف السيدة غاده في الخسران تيقول لها برافو زيدي غني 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 شطحي. وحده كاع قالت لها تقدي الميزان، ما تبقايش تغني فوق من الموسيقى، غني تحت من الموسيقى. واش نقول لكم بصراحة كنتي ضايعة هاد العام هذا، مني ما داوكش موازين تغني اليوم راكي ضايعة، فهمتي؟ راكي كيضيعوك، خاصك ديري شي شكاية واقيلا بادارة الموازين. ما علينا، ربما نحس الشطاحه على حمو لان الكواليس شاخده، وهادشي ما عمرو طرا وجرا، وما عمرو طاح لينا في البال انه غيطرا وجرا، وما عمرنا نوينا قلنا صافي زعطوط مشى في حاله وصمت اللميط، واللي هضر هضر واللي تكلم تكلم واللي بلبل بلبل، والناس شحال وما طلع عليهم الدم وتيقولوا اش هادشي، اللهم انا هذا منكر. غاجات الشطاحه، يا ربي السلامة. قلتها لكم في الفيديو، قلت لكم حذاري ثم حذاري ثم حذاري. النحس الشطاحه، انتي نحس الشطاحه غينزل على حمو قسما بالله. بمجرد ما شتا واقفة معاه قلت اللحم البقرة مشى ولا كفته، اللي عطا الله عطاه، ما عندنا ما نديرو، ماشي حنا اللي صيفطناها، ماشي حنا اللي صيفطناها، اللي قدوا ليها الطريق هما اللي صيفطوها هما اللي داروا. ايوا ما عندنا ما نديرو لك، هادشي اللي عطا الله. كيف ما قلت لكم اخوتي، النفسية مدقدقه، النفسية مزعزعه، النفسية طايحة، الامور ما كتعجبش، امور ما كتبشرش بالخير، القضية حامضه. نتمناو خير. القضاء كيف ما قلت لكم نزيه، ما نتناقشوش معكم سواء كان بالإدانة أو بالبراءة، والله ما نزيدو شي كلمة من غير أن حنا متيقنين من الموقف ديالنا. كل واحد سوقو هذاك، كل واحد ينعس على الجنب اللي يريحو. الحمد لله، الحمد لله. ماشي حنا اللي كنا كنصفقو الحمو مني كان كيضرب، ماشي حنا اللي كنا كنقولوا ليه سير الصحافة، ماشي حنا اللي كنا كنقولوا زعطوط وكنطلعوا معاه مداخلات مع زعطوط ونجبدوا الحموشي ونجبدوا سماسيره ونجبدوا غراقه ونجبدوا بان كاين واحد الشخص اللي مشى وبانه عيطوا ليه وبان كاين محاسبه وكاين. ماشي حنا اللي كنكتبوا شهود الزور، فهمتي؟ راه غير ديك كلمة شهود الزور راه الا تحكمات المحكمة ومشات الامور بان مثلا الادانه، بامكان ان هذوك الشهود انهم يتابعوا اي واحد اللي تكلم عليهم بقضيه ديال، بامكانهم، واخا هما راه عارفين بان بنادم راه ما عنده ما غيتابع وغايقولوا لك راه صافي، واش هما يتابعوا هذا ولا هذا، خلي بنادم يهضر وهذا ويتكلم. غير هو انا بغيت غير نعرف واش حمو عندكم اللي تتكتبوا لي حمو محبوب واش حمو عندكم اهم من القضاء ديال المنطقة ديالكم؟ راكم كتشندلوا القضاء ديالكم، راكم كتشندلوا. راه réaction واحد النهار طلعات قالت ليهم حمو ما خداش حقه حيت ما وقفوش معاه الرجال. وسامع يا ابو الشلاغم، اسمع على ودنيك ابو الشلاغم وحمو وسميتو وزعطوطو وما جوارا. قالت لهم ما شدش حقه حيت ما وقفوش معاه الرجال. سمعتو بعدا بغيت تسول ال réaction كيبقى داك العويل، داك الوليد ديتوه للطبيب داويتوه؟ راه خاصكم تجريو به الطبيب، لان الطريقة باش تكلمتي عليه وكتهضري عليه حاله غتكون مزرية بصراحة. خاصكم ديو قبل، حتى الا كانت عنده شي حاله ديال التوحد ولا التشتت في التفكير ولا عنده شي حاجة، خاصكم تجريو به، خاصكم تداويوه قبل ما تفاقم الحالة، قبل ما تفاقم وتزيد. واخا حتى الا كانت شي اختك شي وحده متلوفه بحالك انتيا مصايط لها الريح ما عندها سوق، ربما وهذه نصيحة ليك، بلاصة ما تبقاي تبقى بلا ولاد عباد الله، سيري ديري الخير داك العويل وسيري ديه للطبيب وجريو للطبيب، لان الطريقة باش كتهضري وباش كتعوجي وتهضري، واش واحد خلاوه بعلوك كيجري على مو، هذا طالع مسخوط من صغرو، كيجري على مو ويقول لها راه داري، باينة مسخوط، باينة عليكم تريكه المساخيط، باينة تريكه المساخيط، من اكبركم لاصغركم. ايوا قالوا لنا بان راكي دخلتي في سوق راسك وما قدرتيش تخرجي تجاوبي التطوانيه وتحطي عليها وتهضري عليها، كتضربي وتمشي تخباي، اما كتقدريش باش تعرفي راسك، حاسبه راسك انك مهمة وانك شي حاجة وانت راه لا شيء، راه والو. واش داك الحوفه باقي؟ راه تهلاي في الحوفه، راه غيجيو الورثة غيحاسبوك عليه ونقصوا لك في الحصة ديال الورث ديالك، نقصوا لك يقولوا لك لا غنحسبوا عليك هاد شحال من لحاف طيحتي تما، تلقاهم كلهم طيحتيهم، كلهم هبطتيهم، كلهم فشيتيهم، ينقصوها لك، نقصوها لك من الورث، يقول لك هذا شحال جاك لحاف واحد حيديه صافي، ها هو ضيعتيه الثاني حيديه ويحيدوا لك حقك من الورث. اييه غير من الصدقات اللي كيصيفطوا ليك غيحيدوا لك حقك. ردي البال، attention attention، راهم غاديين معاك 50-50. الحساب تيشوفوك دابا خوتك نتيا اللي عايشين في اوروبا، تيشوفوك كتسبي وتعايري وتضربي في الدراري الصغار باش تاكلي ميمي، وفي الاخر حسبوا معاك ميمي 50-50. خوتك تيقبلوا على راسهم انهم ياكلوا اعراض الناس. اي امك تتقبل على راسها بانها تاكل من اعراض الناس. اي زعما طلعتوا عيره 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 عيره. المهم خوتي خواتاتي ما غنزيدش نطول هاد la vidéo، ركزوا معايا مزيان، راه ما بقى قد ما فات اخوتي، راه ما بقى قد ما فات. ركزوا معايا مزيان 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 الايام القادمة. هنا نقول لكم تمشوا في رعاية الله. تحياتي من قناة كوتيسا.